أنا زكي محفوظ، صحافي ومسرحي، تارك لبنان ومهاجر على كندا. ما قدرت. ببكي. برونو ملكي، طبيب أسنان للأطفال، تارك لبنان ومهاجر على كندا قريبا. يعني مبروك عليهم عن جد كل شيء، مبروك عليهم البيت، مبروك عليهم العيادة، مبروك عليهم المصريات، مبروك عليهم كل شيء. برجع بروح ببلش عن الصفر. أنا عايدة صبرا، ممثلة ومخرجة، تاركة لبنان ومهاجرة على كندا، وتاركة معه المسرح لأني أعطيته كثير، ولكن للأسف. اسمي إبراهيم، بشتغل حلاق، مهنتي حلاق. بدي هاجر على ألمانيا. من وقت ما تشكلت هيدي الحكومة وشفت إنه ما في أمل، فقررت إنه هاجر. اسمي ناتالي فلاحة، عندي شركة branding و interactive design اسمها VTE، وأنا هلأ مهاجرة على اليونان. هل هل What do you want me to say? أنا شاب لبناني عمري 35 سنة، already أسست كل شيء هون ومستعد أترك كل شيء وراي، روح أسس كل شيء عن جديد، لأنه كل اللي عم أسسه طلع على الفاضي وبلدي ما عم يقدم لي شيء. أنا اسمي جيزيل خوري، إعلامية وصحفية، صار لي 30 سنة بالمهنة، وهي أول مرة بترك لبنان جغرافياً إلى الإمارات. لإلي مهمة بيروت، أنا خلقت فيها. بقول لسمير sorry اعذرني بس بدي روح. أنا مواطنة لبنانية، عمري 37 سنة، موظفة بشركة ومهاجرة على كندا. أكيد مدرسة ما بقى فينا نأمن، وهلا الخير لقدام الأشخاص اللي كانت عم تتعلم أونلاين بلا كهرباء، ما بعرف شو حيصير فيهم. okay، أنا قررت فل من لبنان نهائياً على كندا، أنا وعائلتي، وبلشنا بتحضير الأوراق. بصراحة لأنه فقدت الأمل من هيدا البلد وماني حابب إنه أولادي يعيشوا واللي نحن عشناه. ميشلين عون، موظفة بنك، تاركة سونا على كندا مهاجرة. لبنان بطل يشبهنا، بل بطل يشبه أولادنا ولا أحلامنا. عبد الله دغيم، تاجر سيارات، مهاجر على السويد. الباقيين هون هن اللي معطلين، هن اللي مش حيكون عندهم شيء يعملوه. اسمي دونيز نمر، أنا معلمة، تاركين كل شيء تعبنا عليه 30 35 سنة بهيدا البلد. اسمي أنور حمصي، أستاذ مهني وبشتغل بال pharma industries، وكمان عندي business مع ال family. قررت هاجر هلا على السويد، فلي لأنه شركة الدواء سكرت اللي بشتغل فيها، ومساقبة إنه ما عندي برندة أزرع فيها بالبيت. اسمي سوزان خليل، أنا entrepreneur، أنا مهاجرة على كندا، واللي كثير مزعلني هو هالنفور اللي عايشته من أرضي، من وطني، اللي ما بحياتي حسيته. اسمي مايا رعد، معلمة مدرسة، مقدمين اوراقنا لنهاجر على كندا. اليوم منه بلد اللي كان يعني لي قبل، ما بقى حاسة بأمان هون، ما بقى حاسة ب stability. انشحطنا literally literally.